كوكسينا كي شابه هذه، تاع اريدو هذه. واه هايا تاع اريدو راهم دايرين طنبوله، مش تشاغل لي طنبوله هذاك الجو ليها. هنا رانا في ال rond-point تاع الشمس، شوفوا داك ال jeune شغالنا طنبوله مليها. لا هذاك ال jeune اللي جا عندنا قبيلة قالنا ارواح. السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ نسيت باش نقول لكم السلام عليكم، راني مع اختي. كيف حالك يا اختي؟ السلام عليكم. ça va شوية؟ الحمد لله بصحة جيدة؟ très bien الحمد لله، الله يدومها نعمه ان شاء الله. هنا رانا ورانا اختي هنا؟ rond-point تاع الشمس. هنا رانا عند rond-point تاع الشمس، منا كاع سيدي بحوانيت l'auto صح. روح تمشى، روح تمشى، روح. منا يبيعوا سيدي restaurant. هذه الخطرة اللي فاتت وين شريت دجاج في ميتكم في بالي je pense ولا اش. المهم ال rond-point هاد الناس كاع مريحه منا، راهم تشوفوا هنا. نقول لكم شوية واحد ال jeune كي غير فات فينا الاخر قالنا كاينه طنبوله، ومن بعد انا قلت له لا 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 يحفظك، ومن بعد عاود ندمت عندك عندنا نولي. وراه اللي كندير الشابو ليها. ها ما عطينا هو ولا روحي تشوف. كندير l'auto دوك نولو، دوك نولو. وراه كان هنايا رافد. المهم بغينا نوريكم ثاني quand même temps، نوريكم l'ambiance هنا تشوفوا تاع rond-point الشمس هنايا. لا la base تاع عيون الترك هنايا، الناس كاع يجوا en famille هنا يريحوا، même كي يتعشوا يجوا هنا يريحوا. صبرتوا فين هذاك صاي راح عندنا داك ال jeune هذا dommage. جمعوا شوية هنا. لا لا جمعوا شوية هنا، روح جمعوا هنا، جمعوا هنا روح. bon هنا رانا في ال centre تاع العيون هنا، هذا هو ال centre névralgique la base تاع العيون. هذا ال rond-point تاع الشمس هنا اللي هي en face ليها كاين des crèmeries وصوالح وكلش en face ليكم، بصح مدرحين ال crèmeries اللي vraiment مدرحين هذوك هما en face ليكم تشوفوا فيهم هادو الثلاثة. بغيت تاكل la crème روح لهود les dunes خير لك. بكري كانت les Andalouses بكري عقلي درتي بكري انت هي la colonie نروحو تاع بيتيتي مع الشيباني الله يرحمه. الله يرحمه السلام. ايوا الصور. ايوا هذه هي الطنبوله قفلت عليه كندير الشابو. يجري يا ولد عمي ورا صاحبي. هاك اعطينا طنبوله راني نجري من موراك. لا عيط لي. لا قاعد تنغوط صاحبي صاحبي. هذه الشيء هذه عندك اوريدو؟ لا عندي موبيليس. bon تاع اوريدو واه فليكسي عندنا اسمه طنبوله. حبيبي ورانا دايرين الطنبوله، الطنبوله هذه فيها plusieurs cadeaux. واه وراه كاينه magasin في centre commercial تاع سينيا سموها باينة تبيع les claquettes les chemises كيما هادو. شغل في بلاصة ما تفليكسي عند cosmétique تروشارجي كريدي تاعك عند cosmétique، تروشارجي هنا عندنا ولا تروشارجي في la boîte اوريدو. ويا c'est de préférence تروشارجي كريدي تاعك هنا عندنا علاه tu participes في la tombola. هاد la tombola فيها des téléphones، فيها des montres Bluetooth، فيها des cadeaux كيما نقولوا حنا، فيها des polos، فيها plusieurs cadeaux فهمني. عندك من 500 دينار حتى ل 1500 دينار pour participer في هاد la tombola. عطيني بعدا ندير على واحدة. ميرسي. ودوك نشوف انا برك نقلبوها مع اوريدو. مرحبا بك عمو. اوريدو هي راهي ال réseau، و même تبغي تشري puce تبغي تشري راه مرحبا بك معنا. يبيعوا شحال راهم يبيعوهم les puces هنا؟ كاين من 300 دينار، كاين من 30000 حتى 150000. مو باش تدخل في الطنبوله خصك تاع 50. لا خلينا شكون تاع انترنت. انا 150 350 يمدوا لك 40 جيجا و 300 كريدي، ومع اوريدو باطل وفيسبوك وميسنجر gratuit كاع الشهر. تبغي تجي دروك مرحبا بك معنا. وكنا نشوف مع انا هنا عاد مع الماضي. السلام عليكم الله يحفظك صحيح. هذه اوريدو، هذه نبدو اوريدو. On va voir. طلقوا رواحنا شوية. الشوار هذاك راه منا شاهو شاهو. و la vitesse والجري الجري الجري الجري. شنو توفيق؟ واه واه هاو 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 شو ولا كورنيطو مش عارف مليح. هاي هاك انا غير papier mouchoir اللي عندي غادي يطلصني على بالك. هي كول ما تاكليش. شو حتى ولد عمي مشاك عشان فيه الساندويتش. كولو صاي كولو بالله الفم قول لي اونطا شوية كاليت اختاه ça fait plaisir شوية كاليت. زعما كملنا الساندويتش تاعنا اش غادي نديرو؟ غادي نقيسو في la poubelle باش نريسبكتو العيون. هنا malgré que la poubelle راها عامرة ما نديروش كيما صحاب ما نديروش كيما القليط. رانا هضرو كان معايا واحد الحاج vieux الله يبارك، كنا مقصرين هنا. قلت له الحاج معليش نريحو معاك، انا مريحين parce que انا مريحين في البنك هنايا. توفيق كان ياكل في la crème هو اخته، وانا ضربت ساندويتش كنت جيعان. اي قاعد نحكوا قاعد يجبد لي هنا على العيون، قال لي انت مين؟ قلت له بالعباس. اي قعدنا نهضروا، هضرت له حكيت له شوية منها انا مجابدين. قال لي العيون، قال لي بكري حسرة، قال لي ولاد العيون مساكين، قال لي كاع هجروا ليه، هجر ولي راح. جبت له على ال marché، انا ما كنتش ما بقاش على بالي. قال لي كاين marché جديد، حط اختها ثاني وحده قالت لها كاين marché جديد. اي قلت بعد الحاجة لقيتها مريحنا سقسيتها، قال لي انا عات لي، قال لي غادي غدوه ان شاء الله نروح منها tout droit، غدوه نروحو نضربو طلع على هذا marché جديد. شاف لك حاز عليك، حاز عليا، هذيك حاز عليك. غدوه نروحو نديرو un petit tour في مشيت ال marché هذا جديد. نروح انا تجي معايا اختها غدوه؟ اي غدوه نروح انا اختها نشوفو كاش ما نحوتو انا وياها غدوه. جبد لي على العيون كي كانت العيون، جبد لي على كي كانت وهران. كنا صغار حنا كنا نجيو سان بيير عند العمه تما نلعبو نقعدو بالطروامو وميرامار والو. هذاك شرا يبيع كركاع، هذه كاع كاميونه غير تاع المكسرات هذه. تاكلي شوية كركاع؟ لا لا الحمد لله. ضربنا قبيلات كوكاو، انا راني نقلع عليها والديها. هذا لوز، هذا كركاع، هذا شوكولات شوية ويطيح على راسه normal. هذه فاكهة الحمد لله يا رب. معليش غير هاد السيمانة يعني هادو الفيديو بغينا غير باش نبارطاجيو معكم شوية l'ambiance تاع راها اللي هي تبغي CCP ولا غير هي en face اللي عندها كارطه CCP سرقه. انا ما بغيتش غير يقعد مور ظهري هذا. دور دور منا، روح دور، روح دور دور منا، روح منا، روح منا، روح جيبي. هيا les DZ ça y est توفيق راه يصمتنا فيها. هيا tout à l'heure. رانا في قلب العيون هنا، بغينا حنا نوريكم اش كاين واش ما كانش، la réalité. كي شغل راكم عايشين معانا. منا الحوالي كاع تاع ديال خاصة القش ولا فاهم. عيون كبيرة راها مدينة، راها مدينة. ما les ensembles شابين هنا ثاني. شنو توفيق؟ توفيق واه قالوا لك les DZ، قالوا لك ماكش تهضر كاع معانا. واحدة حطت لي دارت لي la remarque، قالت لي ما مالها راك منايفهم، نقول لهم السلام عليكم les DZ. والو والله لا منايفكم، مانيش عارف كاع مالها. والله لا قالتها لي واحدة قبيلة، قالت لي توفيق علاش مع les DZ مالها، مش عارف شرا عندها مع les DZ. ضرب كورنيطو دروك حط سمو قبيلة هو كورنيط la crème la crème la crème la crème. كون ما شريناهش كان غادي يقلب النار يصامر. قال لك قوديني قودني شي قود قود. يبغي هاد الصوالح هو هاكا هنا يسرح هنايا انا تمشى normal. ها normalement غمض عينيه، normalement غمض عينيه. واه منا صح تاع توفيق تاع توفيق تاع توفيق. ساعات مشى دوك نولو ça y est قاعد يسكراتش. معليش هاو شباب نديروها نشوفوا لها هادو كيما هادو اللي شفتهم les piscines عند هذاك. ها ديك الزرقاء هذيك سفينة، واه هادي انا نشريها لولدي. اروح نضربوا طلاب هذا. السلام عليكم. هادو تاع مسكين bébé نسقسوه شحال داروا هادوك les piscines هادوك؟ دار piscine شحال؟ 250. كاين كبير على هكا لا خاصك. لا غير بغيت نعرف السومه بعدا. الله يحفظك. شغاشي هذا وراني خارج صلوا صلاة العشاء. هاي نزلوا كاع صاحبي، نزلوا كاع ولا مازال؟ شغاشي ولا؟ شوف شوف الشغاشي او مسجد غير حدايا هنا، ماشي بعيد على ال rond-point تاع الشمس. صلوا غير هنا ان شاء الله باذن الله. ونعاودو نقولوا قاعد تخمم شان من شان قلت شي بني ما تعير روحك ما والو، تهم باش نجيب لك حاجة في قلبك ولا. قالت لي مسكينه ما بغاتش تقول لي، قالت لي اللي كاين اللي كاين اللي كاين. قلت دوك نخرج كاين واحدين هنا يبيعوها منا، كاع يبيعوا les poulets، يبيعوا ندو دجاجه منا. المسجد هنا نصلوا ان شاء الله باذن الله. الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم. السلام عليكم. بسم الله. هو هنا بتاعها في الحية ما شاء الله. وي اوكي. واحدة كوكا باردة normalement تكون هادي راها مليحة. هنا ياغورت ايوا ندورو ليه بديه. شنو نحط هادي هنا؟ ندو شوية تاع gaufrette باش نعززو. غادي ندو هذا نسيو هذا مليح. هذا gaufrette شوية léger على البارح شريت وحدة طابليطة تاع الشوكولاط، اليوم ندو هذا، دوك ندو هذا. انا بدلنا الحومه اللي رانا فيها كاع ما يرقدوش بكري، وكاع بال matériel تاعهم، وكاع زهوانيين، وكاع يبغوا الموسيقى، كاع طايرين. شو الكراس عليها؟ شوف سميتها في التيطوار، هذا في التيطوار.